هلأ الفيديو الماضي في بنت كتبت لي إنه أحكي عن تنظيف الأطفال من الحفاض وكيف يصيروا يروحوا على الحمام لحالهم بدون حفاضة. وشوفوا الكلام اللي رح أحكيه هلأ عن تجربة مع ولدين، وبالنسبة لإلي كانت أسهل وأحسن وأسرع طريقة، خاصة إنها بدون تعب ولا بتاكلي همها لأكثر من سبب رح أحكي عنهم هلأ أول إشي ركزوا معي، استجابة الأطفال بتختلف. في أطفال بينضفوا على السنة ونص، على السنتين، في سنتين ونص، حتى 3 سنين. يعني بتلاقوا كل أم اختارت اللي بيناسبها وبيناسب طفلها. بس تتأكدي من هالنقطة بتستوعبي إنه ما بزبط تقارني طفلك بأي طفل تاني. هلأ في كتار ببلشوا ينظفوا أولادهم على عمر السنة ونص عادة يعني، وهو بزبط، بس ممكن يكون صعب على الطفل وعلى الأم كمان لأنها ما رح تلاقي استجابة سريعة. فأنا بشوف على تجربتي تنظيف الطفل بصير على السنتين أو السنتين ونص. هلأ أنا ولادي التنين نظفتهم على عمر السنتين ونص. يعني مثلا أنا ولادي التنين واحد فيهم أبدا ما غلبني، تقريبا أقل من أسبوع كان فعليا نظيف وبيروح الحمام وكل شيء تمام. أما التاني لا صراحة، يعني لأكثر من شهر وأنا بدرب فيه. بس هي الفكرة إنه آخرته تصير أموره تمام، بس إنه الفكرة بدها صبر، وهي تفهمي برضو طبيعة الطفل. والنقطة الثانية أنه تختاري الوقت الصح لتنظيف الطفل، هو بيكون وقت الصيف، وقت الشوب، وقت الحر، أبدا مو وقت البرد. المهم هلأ خلصنا من نقطتين، أنه التنظيف بيكون على العمر اللي أنت بتشوفيه مناسب، والنقطة الثانية أنه يكون بموسم الصيف. هلأ النقطة الثالثة أنه لازم قبل أشهر من تنظيف الطفل تضلي تحكي معاه بالموضوع، تفرجيه مثلا كيف ألعابه، ممكن تطلب الحمام، تعملي تمثيلية معاه، تفرجيه أناشيد أطفال بيعرضوا فيها فكرة كيف أنه الطفل بيروح لحاله على الحمام، تحكي له قصص. يعني فترة تمهيد مثل ما بيقولوا، لحتى بس توصلي لوقت التنظيف يكون فاهم عن إيش أنت بتحكي. وهاي المرحلة كتير سهلة، لأنه كتير بتقدري تستغلي مواقف بالحياة تحكي وتفرجي فيها الموضوع لطفلك. هلأ النقطة الرابعة، وصلنا لوقت التنظيف. رح يلزمك شغلتين مهمات. أنا جربت كتير أدوات خاصة للتنظيف للطفل، يعني سواء المتعارف عليها من زمان مثل هاي، أو من اللي بيكون مثل الدرج، بيطلع عليها الطفل وبيقعد مثل كمان هاي الصورة. هلأ ممكن انتوا تلاقوا انه شغلة احسن من شغلة، بس انا من تجربتي لقيت انه تشتري القطعة اللي بتركب على المرحاض، وتشتري كمان كرسي يطلع عليه ويسند عليه اجريه بس يقعد. هلأ الشغلة الثانية اللي بتحتاجيها وقت التنظيف، الحفاضات اللي بيلبسها ابنك بالعادة. فعليا رح تضلي تستخدميها طول فترة التنظيف، ما رح تحتاجي تشتري له لباس داخلي خاص بالتنظيف، ولا تحطي شرشف ووتر بروف وهو نايم. هلأ كيف هيك؟ هلأ ببداية التنظيف بتلبسيه الفوطة وفوقها أي لباس داخلي. ليش تلبسيه فوق الحفاضة لباس داخلي؟ لحتى يستوعب مع الوقت أنه هيك حيصير يلبس بدل الفوطة. وإذا ما بدك تعملي هيك، في حفاضات بتلاقيها على شكل لباس داخلي مثل هاي الصورة، استخدميها، أسهل لك وأسهل لإله. وبعدين بتصيري كل نص ساعة توديه على الحمام وهو لابس الفوطة وفوقها اللباس الداخلي أو الحفاضة اللي على نظام اللباس الداخلي. لازم يتعود إنه كل شوي يروح حتى لو ما بده، وعصب وقالك إنه ما في إشي أو قبل شوي رحت، لا تردي عليه، بتحمليه وبتوديه. الفكرة أنك تعوديه يروح ويتذكر، وبتضلي هيك تقريبا أسبوعين لشهر لحتى يصير وضعه مزبوط. وهو أولها ما حيكون فاهم، بس أنت لما توديه كل نص ساعة شجعيه، ولما يشوف أول مرة بعينيه بيفهم وبيتشجع كل مرة. وكتير مهم وين ما يروح وحتى لما ينام يكون لابس الحفاضة، هيك بتضمني إنه مستحيل يوسخلك بمكان. وهذا إشي كتير حلو. حتى وإنتوا طالعين أكتر من مرة وديه على الحمام، طبعا هو أولها خاصة بيكون متعب لإلك، بس من ناحية إنه كل شوي حتوديه على الحمام. إذا أنت خايفة لقدام بس تزبط أموره يوسخ محل ما بينام، دائما عوديه إنه يروح على الحمام قبل ما ينام. وأول فترة أسبوعين بنص الليل وهو نايم وديه على الحمام واحكي معاه عشان يصحصح شوي ويفهم، وهيك بيستوعب إنه ممكن بالليل يروح كمان. أنا بتذكر إنه بعد ما أولادي نطفوا وتأكدت إنه خلص بقدر أخليهم باللباس الداخلي بدون حفاضة، ضليت ملتزمة بشغلة إنه كل شوي أوديهم أو بس أذكرهم. هلأ بعد ما ينضفوا تماما، ممكن بعد أسبوعين، ممكن بعد شهر، حسب استجابة الطفل، بتضلي بعدها لمدة شهر بعد ما يناموا بتلبسيهم حفاضة احتياطا عشان تعرفي كيف استجابة طفلك بالليل. وبس بتمنى إنه وصلتكم الفكرة بأسهل طريقة ممكنة. وبس هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى إنه الفيديو عجبكم. بشوفكم الفيديو الجاي، في أمان الله.